اخوان السلام عليكم. اليوم نهار ديال 27 في رمضان. اليوم صبحوا عندنا جوج بيجوات 300. ها الاولى وهاد الثانيه فين معلقه. هاد الاولى هادي عندنا فيها واحد المشكل في البابيون ونلقيو لها لي زانجيكتور. هذا موتور فيتي. والثانيه زيد اخر الثانيه كان عندنا الجوانات ديال لي زانجيكتور اللي في الباليه ديال البراكار كانوا فيهم فويت صايبناهم. وعندنا تقريبا ديال سسبونسيون. جيب اخويا بالصمد يشوفوا الروتيلا. شوف هذا غادي يعطيك التقرقير في الطريق والماكله ديال الرويض. المهم الله يسخر.